السلام عليكم يسمعين ويعزن. مرحبا بك انت غاري مار ريتشنت تمني ان شاء الله تيرينت مار ريتشنت مليح تيرينت ان شاء الله سجن الصحة مليح تيرينت السعادة تيرينت دير هنا نهار الجمعة قاعد غا الصباح نهار ان شاء الله هدير سكسو سرخوضات ذوشتو ناس مين ملا ويعزم الكاميرا هاد السكن غي سمينو سنغي لما ردونش تسمى تكسكسو ولكن كوري جني تقيت الطريقه نس نش نهارا عزوغ ان شاء الله الشهر كي كنت طريقينو ممشي لستقر يسكسو. بسم الله على بركه الله. هذا بديو هذا كنت وش المقادير انزوع المقادير غالبا نتاتي الجفت الشمرات اللفت غالبا نتا فرسشت تزكوخت القرعة الحمراء غالبا نتا 3 حبة طوماطيش خفنت 3 الحبات طوماطيش حكيتهم غالبا نتا 3 نخيزو 3 نخيزو ثين قص نطمو وتجبدتي مزيانين خص واحد شويه الخضار نسكتو بروبا تربدا اتقسمت شويه طمقرانت باش خمي غتساعد تفسد تبان الخضار ثانيه 3 ديال الخيزو غالبا نتا شويه من الكروم الكود فيتي كود عندي الكروم غالبا نتا 2 حبه من البصر نشتغل البصر ذا مزيان وتجيبو ذا مقران ملي غاكنت البصر ذا مقران كنتي شتو مقرانت بركه 2 د بصلات غالبا نتا كورجيت فرسشت تزيزفت مكسوم القرعه الخضراء غالبا نتا 2 حبه من فلفل يتقسم ضروري نشي تعجبها يبدا ديال الماكله فينو غالبا نتا يجي نقصا من الحزمه ذايس القصبع معجنوس 2 سموني خفنامو 2 عندي الفلفله وعندي القزبور والمعجنوس 2 غالبا نتاتي رحيمز السفخ السفخ تمدي في الكوامان يرقد الكوامان راني الصباح الحمص رقدتو في الليل وفي الصباح غسلتو مزيان ودابا غادي نديرو في السكشو ديالي غالبا نتاتي يجي كميه مشسوم يجي مقدار حسب 3 كيلو يمني مما دير الطاس ربما غالي ديال سحد ربما عاوتاني واخا غالي ديال سحد نشرب داخل تدير السكشو تيشرب زيت في سبيل الله وتيتقسم واخا شتو تيزمانشن خصك تقيم كيلو قيمت خصك تقيم 2 كيلو قيمت كوري شتو منو يتزما كوري جمين بالاستطاعه نص عندي هنا اللحم ديرو كيلو ولا 2 كيلو ديال اللحم ولا كل واحد والاستطاعه ديالو واخا غالبا نتاتي دير عطوا غالبا تا نجي طمقرا نتجحت قريبه اتقسمت نسيت تاني بنين نعاود ديك الاحتياط ويتقبو الطاس غالبا نتا الملحه غالبا نتاتي المركز ماشي الطماطم مركز الفلفل تا نجي طم مزيان تدروس نرفرفر ازكوا نشرب استعمالات ديال الماكلاينو وخصوصا دي ماميتا يتشاسيجن المذاقي ماميتا زعما الصراحه يصبح الطاس هنا عندي معلقه صغيره ديال المركز ديال الفلفل الحمراء غالبا نتا يجوك الشوط القافه واحد العويد ديال القرفه غالبا نتا يجي الضمه من الزعفران واحد الضمه الزعفران غالبا نتا الخرقوم كركم غالبا نتا سكينجبه خنبر غالبا نتا الابزار غالبا نتا ثاغنجش طمقرانت تروسي وتجي شي الطاس كيختنش نشغالي تروسي بدا وتجيبو زيت نيجي هنا الطاس شويه تفوح ماشي في الصباح هنا درتو غالبا نتاتي الكاس نزجت النحار زجت من الزيتون يسنقع عندي كاس ديال زيت الزيتون ومتبعت الحال غالبا نتا كيلو نسكتو نغيعدو شويه قطع نسكتو هكا كنت متوسط وديربوني رقيق نشي تجيبي وانيتا مي خمي غيفوا غادي يعني شويه
ايني دجاج تزد الصباح. ايوا غالبا نتا 4 فينو ديسي غيكر ان شاء الله. من طبيعه الحال وانتوبو امان ضروري لابد الزيسن قيغ فندي فاتر كوك باش تفا دغيا من غير وشتم دغيا خاص ندغ ملح من دغيا دي وجد اسمين العزن تينا المقادير نسيتو غنستوجد النهار الخو ان شاء الله. هذا غابوتا غاز هذا كنتي تسكنوا بطريقه ماشي صغار الجميع يسكسويا ان شاء الله. في امان الله. بسم الله نبدا على بركه الله. يسمينو هذيك الخو شويه نزجت شمرات دروست مي زجت ني دكا غتجينا ديال المقادير الكاس ني نزجت نحار وني افديغ دي سكسو تو هذاك انت تشارحه ولكن افديغ الخو تشارحه الخو وني يسكسو ارانكا اتزانت مش صغير الخو دي الساعه الثامن دي غاقلي غايشتم هذيك شويه نزجت شمرات مقدار 3 طنجاينا موتي مقرانين. هذا يصنداغ تاغنجاش النير اذا كنت النير نسمن كيغتنش نترسيني كيغنش وتجهيد شاه مزيان هاكا تم مني غتفسي استنى شويه نجات. هذه الساعه صغيشتم بسم الله. مامي دقيق الجار غنسو غيقرا شويه نكمل يسكسونا السكسو. هذا يسقر شويه نزجت دروس طمون ازين كاس قد كاس هذا مزيان مريت بان كتبان قرام هذا مزيان يكسيشان 60 ل 80 هكا كنت ملي الكاس هذا مزيان. ها خاصك تبغى ممار هذا السكسو مزوار. بسم الله. غادي نخلط الطماطم مع الراه غادي نسيف الشتو باش يطيب الشتو حتى وحده وغادي نتعجن تنجح وتقشر ولا تنجح وتقر ماشي وتجي الخو التفويره وسناني نشتو ردات فوار ثلاثاني فوار نتغنسي فمو مره زجتني دي الشتو خليني غنبدا نقلب. خصها تيرين متاكدين الا زجتني ثلث مره ديال الشتو وتبقي مرتاح بوش لا ما يمير باش تف توحده خميني غنقري فوا في المكس تفوي تعجن شاه وتبوثي بولا فيني يسخن تف الشتو تاع بوش طاول خوتش ناس. نقطه يا مهمه ديال الشتو غمزوه الخو بسم الله. هذيك غمان امان خو جوج غتبدل بنت سامان راه غتورنت يوف مار سوانا عاقل نتا تجر غامو قنت السامان شفتو يسبحن روني السنامان عاقل الجرام انا شحال ما ندير سكير على حريق الطمار سوانا الخو هتجر راه غيسو مار يا منا خنا غازدا قبو هذا سكمرو طارق وميوعد شويه الفرشتو منه هذا يسندا بصر البصر هذا يسندا الحمص الحمص يتاوي شويه فين النيف ديال شاف نقل خو هكا البصر غنكتب تحت غنجي يقرا دروس يجي 5 مينوت حنا غازدا قبا اسكمل الطريقه الخو يسمينو
رومي قرا شويه البصل مني دحين مزكدو السم وخلي يسكر شويه طلعتيش دروس وتقوي الطاس النغني اتجغرن كاع حقت نشاي غافر نجشت اما تغنجش قمقرنت وخذ قغلا تريينو نجحت وقف العمى هذيك سكين جبع خمر هذيك خركم كركمة هذيك ثانجيش نديك نتنيا نفرفر فرفري حايم هذيك امن اسم كاع ونص بسم الله هذا غطاف صافي الخو عن الجمال اشتو هاديوم هاديوم شويه ميمينشين غنغدا نتا الخوضات دغيا تننا غاس ماكسيمال 4 ساعات كلشي تفراري دانيتا كلشي تننا دغيا الخو من غقب هاد الجغ اشتو هاديوم شويت ريساس غامو اكشورني نقافه السنج خمي غابدي غادكسغ الخوضه خمي غابدي خاص كيغ الخوضه هاد كسغ اكشورني نقافه فندا خاص كيغ القصباني ناقنو سامو خوات الجغ هادي استخفخ عار غايم شويه وشتوم خلينا غا كنت داقبغ هذا كنت سكن غا الطريقه ماشي صغير كما خاص غير الخضار شويه من التوري سكير خاص نقامو شويه تنسف سيماره تنعزم رامي دير اسشتو ثنين سشتو خربانوف رخو اثوتير سيرفيتا او يسمينو عزن هذا كنتو شغيش المعلومه عمص وطرن ثقباف خشتو سشتو بدا اتدارن تموس شن منديل هادي اللي مزداك امو حسن زيت قباف ميمي ثقباف والطن دا يسوى ماني دي سشتو يتفرط سشتو يتعجن امو غاشا المنديل امو دا مزداك ازي استدرنت مش سقان ازي استدرنت سشتو نشنت امو مش هادي فوا وخي سمينو رومي فوا سشتو افوايا مزوارو هاكا كنت كسر ثقبتني القصبة تغدي سكير القصبة راه كيما كنوس تكسر تجغط تاخد نطاشا كشوضه نقافه كسر تعاود مي وين تا افندار معليش باش ثاني تتين القصبة ماكنوس تجغار غير الخضار مره اتعرف باش تدرك عاودي في واحد الخضار الخو ندير الخضار انسيزا زي الخضار اللي كون شويه فين النيف هذيك غد جفت خاص عرق هاد الشغل غتستخدم شويه تعاود مليح مريخ السياروه هذا راني غاروه
عينكم هي ميزانكم. ورما يتورى نتاع ينقص اني نتاع هذيك الضماني الزعفران طوط تجينا وتكير معليش تكبخو قعد بعدو شرحال واش راني مي غتستخدم مليح. خلينا داني الخضار نغرفالو افوايل جوانو. بسم الله. شوف من تحت شوف من تحت قدم الساس تا نجي تقطع مزيان وتجيبو الطمقرانت لكن داك ديك تبان الطمقرانت هاد السوق شويه كما مانا هاد السوق مانا خو غيسمر هاد الفرغ شويه غيسمر خلينا تعرف هذه فوا وستنان خويا يسمينو يعزن هكا كنت فوا وستنان يمان كيسا خفيف الخوات فوا وسترات يمان ولكن يحمى شويه عاد هذا كنت سكن غير نسير يتجا يسر فواح في الطاس الصباح الخو هكا كنت ركاسني نزجت نهاري تو غدا كنت ني غتجينا بالمقادير افيك غير خو دي الشتو بعدني وداني تعجب اسنا دكينا السمن فروسي نشترو السي ني غاو مغالي فروسي وتجلي شايه الطاس تكختغاو مزوا كشنو الدهن ودي شويه نعرف تروسي دروست تكختغاو مزوا اخمي تكغاشتو دي مامي تكختك زجت تكختك وشتو تسفوحه خضار ماشي دي الشتو غاو نكاع تقدي زجت تزدي فواحد من الزجت هذا مسكن غير نحاش نغني عاود الخوقي من تكيدي عافاك هذا كنت سكن غير نحاش نغني تشسيجن البنا يسيكسو تبارك الله وها صراحه وني غادي غيشن لي هدات ني غمال روح ماني كثير طبسين تشتو كفوسينو من داك كنت غيني قانتي مين يتوحق عامو مين دا يسكي غاسنا مين دا يسكي غا مين دا يسكي الخو قيمه تكيدي وتحت وتي بجنت باش تف اتزانت سيرني دا يستكا هاكا في وجد الخو وزجتني نحار في الفديس مالا الخو غادي فواد روست بوكي تفويره وسترافا تنقعد عاود وميتي قبل وميتي تكسر كيغ الخضار في النغني تغث قيمه خصاش تزيزاوت تبقى دغيات لنا ذا الكروم عاود غنضيد تدغيات لنا كيغ في النخوشتم سنج الخضار خوقت لنا هذا على الخو مش سقانس شويه خربوا مثل هذه فوا وستريث مام دروست شو صافي تفسحتو ان شاء الله يوجد تبارك الله شتو كيلو السفور ديالني شحال ديال السفور تبارك الله شوني غتجيبو شو مقران راس ني غادي بشي حد ني في سبيل الله ما راني غيقصد شن ماكله حد في سبيل الله استيكاب ديال ميزان الحسنات الناس ملي يديا واش ديك الطا شويه تبعدا من ها نجمع كطا الخويا السمايم يعزن طقي في الدا ماره الخو سيرني اذا كنت نيغ هو تفرفتشا الفرفره وا هذه نقدر ندير وسطها هذه نديرها مستشتو هذه راح هذه فوا تفويره وسترثا هذه فوا اكسشتونا بالخضار ديالها الخو هذيك الكسكاس هذه فوا راه كنتي تعقبه. السلام عليكم يسمينو عزان عقبه دغا كنت راني كلشي وجد سكتو نغي وجد الماء قنص يوجد الخضار توجد نشمو ذا ستقر باش تحافظ تقيم الخضار تقيمه من الميثمون والطازي خمي غينكو الشي صافي دي غادي غادي تسوجد غادي مشى سقان دي التبسين التقديم التبسين اللي غنش
من تقر تكسي غمامي تاني دي سمو كوشي شسوم بالخضار كوشي تكسر د الخضار تمزوا شوي شوي تسلوسي خصها بارت فاموشو ماشي سقي غدانيتا خضار مارة شتي قدانيتا تيلا كسوم ضروة الحمص هكذا شتوم ضروة الحمص اللي يقيمن خوات القدر الطاف تمسيان عروع الخضار عاود اللي تجا الخضار تفقر عاود دار الطاف شتوني عاود تبارك الله يفقد الطاس يفقد زيت تبارك الله خاربي هاكا كير دانيتا هاكا كنت الخون افقرت الطباسه توصلي دغا قدمه بسم الله غندير هذا عمار الطباسينو يحمى غا شويه شويه تخمام تدين تحت بسم الله تقرا صامون فاحبو تدير الوسط تقريني الشوم تعمر داش الشوم ديال الوسط خني صنو الغاز دمار الخضار الساخي خزديسن خير خبز ديسن الطبسيه المهم يسمينو الخو هاد الساعه في سنينو هاد السير تاع الدجاج هذا دير الخضار ماره وشتو اغا كنتي تعقبه هذا كنت سكنه الشكل الاخير من الطبسينه نسيتو. السلام عليكم اسمي عز المره من مهجنت نوض النهايه من فيديويا نتمنى ان شاء الله هذيك تعجب شتوينو رقم جديد تاع الشكل النص الاخير تبارك الله يوشانو اثنين تبصا عمان وتجي زعما عمان شفتوها مش عمان صح زوق ثمو الخضار مره الخو انحسين يجن هذيك خميسه المشرو ان شاء الله نشطاوينو يجن اتسكر في سبيل الله ونو مغيشتاب يسمينو يعزن نتمنى ان شاء الله الحلقه يا تيري خفيفه ظريفه خور نشنت نتمنى ان شاء الله هكا نخد عانت نقعد شويه اناني شويه ديال المستقبل مره من غادا كنتي نقدم وقفي تبخل نشاس لايك نشنت ابوني نشنت من تركني انتي ابوني تشجع نتايا نشعني غير كنتي دربدا مره من غاري تمني ان شاء الله تيرين مره مليح ماني مفجنت لا سواء ديال المغرب سواء ديال اوروبا سواء ماني مفجنت تمني ان شاء الله تيرين مره مليح تمني ان شاء الله تجارب مره ريسبتات ني تقر الصراحه هذا المذاق يختلف زكفوس غوفوس والمقادير عاود مختلفه 4 بنيودان تقنش نحاش 4 تطوش نحاش نغني 4 يجي نحاش نغني واتسين من دي تراح مهم فينا مره الافكار باش بنادم يسرماد يجندو النغنيه وتجيبو مره نخرق نسن نغمار نخرق يعني امو نكاد كلشي نسنيت لا ابدا بنادم يجن يرمد زكو النغنيه تمني ان شاء الله تجارب نت ريسبت نسيتو الصباح حتى 16 في 1 2 نعشو بليس نكاد القافه شتو النهار المهم تزجن ريسبت الصباح الطاس تمني غادا كنت تعجب الطاس دويني نتاقك الطاس نهار الكواب الجير كنيد في امان الله وحفظه الحلقه نغني ان شاء الله هذا كنت تقرشن حاجه نغني جديد في امان الله وحفظه. السلام عليكم.